السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين. كنتمنى اليوم ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير. اليوم ان شاء الله هذا الفيديو غادي نقدم معكم هاد البسبوسه، ما شاء الله كتجي فنه واحد البسبوسه. المهم غادي نبدا معكم الفيديو بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اليوم ان شاء الله غادي نبدا معكم هاد البسبوسه. شوفوا كيما جات، يعني رائعة، توجديها للضيوف بوجهك احمر، لوليداتك، لعائلتك، ما شاء الله كتجي غزاله. غادي نبدا معكم المقادير. المهم حتى كندير المقادير وغادي نقول لكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. عندي هنايا غادي ندير واحد قريصه الملح، يعني شوية الملح ضروري لتصحيح الذوق فقط. المهم الملح راه شي حاجة كتكون زوينة، لا في الحلوى لا في كيكة لا في بسبوسه، فاش ما درتيها غادي تجي زوينة وكتصحح لك المذاق والذوق. غادي ندير فيها جوج البيضات بحرارة المطبخ، يعني ما يكونوش في الثلاجة، خصهم يكونوا يعني خارجين من الثلاجة، ولو كانوا في الثلاجة غادي ما ديروهمش حتى يدفاو شوية، ولا ديروا ميها دافيه وحطوا فيهم هذيك البيضات غير دافيه باش ما يطيبوش، عاد غادي تخدموا بهم. غندير كاس لاروب ديال الزيت، يعني كاس لاروب ما واصلش، المهم فايت النص بواحد شوي، غير الكاس العادي ديال اتاي ماشي ديال العنبه، يعني فحال تقولوا النص ديال الكاس ديال العنبه، ديروا نص كاس ديال العنبه. هذا مضبوط هاد العبار اللي راني عطيتكم. غندير هاد الكاس ديال السنيده، يعني ندير جوج الكيسان. هانتوما شوفوا معايا اخواتاتي وخوتي هاد المقادير اللي راني غادية ندير. هانتوما شوفوا درت دابا الكاس ديال السنيده، كاس واحد فقط. استسمح قلت لكم غندير جوج كيسان، راني درت غير كاس واحد. هانتوما شوفوا درت غير كاس واحد في هاد الاناء. المهم الكاس اللي عبرت به، الكاس اللي عبرت به الزيت هو اللي غادي نعبر به الماء. راني درت جوج الكيسان ديال الماء، يعني راه الماء ما كفانيش الماء اللي كان عندي، راني درت جوج الكيسان، عمرته، راني زدت عمرته. المهم راه ديك اللقطة متشداتش، ما بانتش، ما عرفتش كيفاش تحيد ليا. درت هنايا واحد شوية ديال الحامض محكوك، الا عندكم ليمون محكوك في الفريغو ديروه. المهم انا عندي الحامض محكوك، راها كتجي بالمذاق ديال الحامض، كتجي فنه، شي حاجة اللي راها زعما تستحق التجريب. المهم غادي نحرك كلشي بهاد الطراب اللي عندي. هاني راني زدت كاس الدقيق، الدقيق اللي عندي راه يعني اش غادي نقول لكم، مزيان هاد الدقيق اللي عندي راه مزيان. غادي هاد جوج الخمارات حتى هما راني غادي نغربلهم باش ما يبقاوش مكورين. وانا كيف ما عودتكم دائما حتى كديروا الدقيق عاد كديروا عليه الخمارات باش هذوك الخمارات ما يتكوروش. المهم انا راني درت هنايا واحد الكاس ديال الطحين وغادي نزيد عليه واحد الكاس اخر. المهم عندي هنايا هاد الكمية راه بارك الله يجعل البركة، هذه حرشه بدقيق، هذيك بسبوسه بدقيق، جربتها بصراحة الله جات غزاله، جاتني زوينة، والوليدات عجبتهم وكاع اللي كلاها عجبته، ما شاء الله تستحق التجريب. وكنتمنى تجربوها وتردوا عليا في commentaire. المهم راني تنحرك هاد المكونات كاملين يدخلوا مع بعضياتهم. عاد غادي نزيد واحد الكاس ديال السميد، السميد ديال الحرشه ماشي السميد ديال الكسكسو، ديال الحرشه. هانتوما شوفوا يعني السميد ديال الحرشه غادي نزيد فيه واحد الكاس، كاس فقط. يعني هاد بسبوسه اقتصادية بصراحة الله. كيف ما عرفتوا السميده راها غلات، يعني دارت 260 يمكن 280 الكيلو، بعد ما كنا كنجيبوها غير ب 140. يعني 7 دراهم باش كنا كنجيبوها، ودابا راها دارت الثمن. المهم علاش اللي ما نحاولوا نديروا واحد الحيلة اللي تخلينا نديروا بسبوسه وبطريقتنا. هاد الخل هو سر النجاح ديال الكيكه ديال البسبوسه ديال اي حاجة. هاد الخل اللي راه عندي هو اللي خويته، عندي غير واحد شوية ما اللي يعني غادي ندير واحد جهد واحد المعيلقه صغيرة. هادشي اللي درت هي يعني يكون عندي كتار غادي نزيد ندير معلقه كبيرة. بصراحة الله كتجي زوينة بالخل، هاد الخل كيساعدها باش تطلع. وكيف ما شفتوا راني ما درتش الفاني، راه عوضته بالحامض كيف ما كنقول لكم. راني كنخوي هنا غير بالمعلقه. هاد المولات راه دهنتهم هاد غير بالدقيق، دهنتهم بالزيت ودردرت عليهم الدقيق. هادشي اللي راني درت فيهم باش ما يلصقوش ليا، وهاد حيت ما خدمتش بهم بزاف، يعني باش غادي نقول لكم راه ما تيلصقوش ولا هذا. خدمت بهم واحد المرة ما لصقوش، ولاني بسبوسه يلا اول مرة غادي نخدمها بهذه الطريقة. هاد المقادير اللي راني درت بصراحة الله درتهم بوحدي، ماشي هزيتهم من شي بلاصة ولا شفت شي واحد دارهم، ولا غير من يعني من الخدمة ديالي بديت كنخدم صافي، وتبارك الله جاتني زوينة. وقلت علاش اللي ما نشاركهاش مع خوتي وخواتاتي حتى نتوما تجربوها في داركم وتجربوها لوليداتكم. وبصراحة الله راه شي حاجة زوينة top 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 ديال البسبوسه، يعني بسبوسه اقتصادية. هادو غادي نقول لكم ميني بسبوسه ماشي بسبوسه. وهنايا راني غادي شعلت الفران باش راه يسخن، وهنايا راني غادي ندير السنيده، يعني درت الماء من الروبيني عادي، غادي نزيد عليه السنيده القياس اللي غادي دير لكم ال sirop. انا هنا راه كيف ما حسبتش معاكم غادي نبدا نحسب معاكم. هذه راه الرابعة في المعالق، عاد هذه راه الخامسة. صافي الله يجعل البركة. يعني هاد درت 6. انا حيت هنا دابا كندير المونتاج ماشي بالضبط كنهضر في ديك الساعات، يعني دازت عليها شي مده عاد درت المونتاج لهذا الفيديو. المهم سمحوا لي، غادي هنا راه كاينين 6 المعالق، يعني هذوك المعالق الصغار نتوما غديروا 5 المعالق، يعني بالمعالق ديالكم. انا راه عبرتها غير بمعلقه moyenne ماشي كبيرة. ودرت الحامض نص حامضه عصرتها عاد لحتها في ال sirop، ودرت هاد بسبوسه طيب في الفران، وال sirop راه كيطيب. طفيت على ال sirop قبل ما بسبوسه. المهم ال sirop راه بارد وهاد بسبوسه راها سخونة، يلا عاد دابا خرجتها من الفران. المهم ما غاديش نقول لكم درجه الحرارة، لان كيف كنقول لكم دائما راه عندي الفران غير الفران عادي ديال بوطاغاز، هادشي اللي راه عندي ما كتعرف كاع شنو شحال من حرارة فيه ولا. المهم كنطيب به كيطيب ليا زوين، الله يجعل البركة. بقيت كندير بالمعالقه، يعني غادي ندوز الوقت كثير. بقيت كنخوي مباشرة من. المهم راه الفيديو كما هو حطيته لكم، شوفوا ما شاء الله كتجي شي حاجة زوينة اللي راها رائعة، وكتستحق كيف ما قلت لكم التجريب. جربوها لوليداتكم لعائلتكم لضيوفكم، وغادي نقول لكم بالصحة والراحة. والفيديو راه ما شاء الله عليه، والله يسخر لنا.